Salam alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Cette séance, on va entamer le cours de l'équation d'une droite au معادلة مستقيم. إذا le premier paragraphe, l'équation réduite d'une droite أو المعادلة المختصرة لمستقيم. إذا بتاعنا définition تعريف dans le plan rapporté يعني في واحد المستوى rapporté à un repère orthonormé يعني مستوى مرتبط ب أو معلم متعامد منظم. chaque droite admet une équation réduite de la forme. إذا هاد المعادلة المختصرة كتكون بهاد الطريقة y تيغال m مضروبة في x زائد p. إذا m كنهضر نقولو أنه هو لو كوفيسيون ديريكتور دو لا droite. كوفيسيون ديريكتور دو لا droite ولكن أو كنسموه لا بونت، الميل كتسمى بالعربية الميل. هذا لو كوفيسيون ديريكتور هو المعامل الموجه، المعامل الموجه للمستقيم. بالنسبة للبي، بي هي لوردوني à l'origine de la droite. يعني اش كتعني لوردوني à l'origine de la droite؟ يعني بعد كتكون x est égal à 0 هيك الساعة راه y est égal à p. يعني à l'origine، l'origine هي بعد كتكون x est égal à 0 يعني الأفصول كيكون صفر. إذا نشوفو ان اكزومبل سوا ليكواسيون ريدويت دو لا droite دي، عطاونا هاد ليكواسيون ريدويت y est égal à 5x moins 2. إذا لو كوفيسيون ديريكتور دو لا droite دي أو المعامل الموجه أو الميل هو شنو هو 5. لوردوني à l'origine de la droite دي شنو هو؟ ما نقولوش هي دو لا. إذا أول حاجة خاصنا نديرو 5x، خاص هاد موان نرجعوها بليس، اللي نديرو موان 2 بليس موان 2. إذا هادي هي بي، إذا بي هي موان 2 فوالا. إذا نتوما عرفتو اشنا هو لو كوفيسيون ديريكتور وشنو لوردوني à l'origine de la droite. إذا هنا كاين دي كا بارتيكوليي بالنسبة لأي droite تكتب على هاد الشكل y تيغال ام اكس بلس بي. اش قلنا شنو هي ليكواسيون ريدويت أو المعادلة المختصرة. هناك حالات ما كيتكتبوش هكا، مثلا نقدروا نلقاو y تيغال بي عدد، يعني هاد اكس بلاس اكس ما كايناش. إذا هنا اش غنقولوا؟ هاد دي سوغا باراليل à l'axe des abscisses. مثلا نعطو مثال بي هنا مثلا هي 3. إذا اش كنديرو؟ كنديرو 1 2 3 وكنرسمو الموازي أو لا باراليل à l'axe des abscisses. هادي هي لاكس دي زابسيس. إذا هادي هي دي، وهنا كتكون 3. بالنسبة الحالة الثانية كتكون مثلا ما كايناش y، كتكون غير x تيغال ا. هنا هاديك الساعة دي سوغا باراليل à l'axe des ordonnées. يعني دي هنا موازية لمحور الأراتب. محور الأراتب هو هذا الفيرتيكال. مثلا هاد x تيغال ا مثلا نعطيوه هو موان 2. إذا هنا موان 2 واش غنحسبو؟ هنا موان 2. إذا موان 2 غنرسمو لا باراليل qui passe par moins 2 à l'axe des ordonnées. إذا هادي هي دي، هادي هي موان 2. فوالا هاد الكا بارتيكولي. نحاول نشوفو دابا لي كونديسيون دو لابارتونونس دان بوان ان droite. يعني إمتى كتكون واحد النقطة تنتمي إلى واحد المستقيم. إذا الغيكل مثلا عندنا ليكواسيون ريدويت دو لا droite دي مثلا y تيغال ام اكس بلس بي، هذه معروفة حنا عرفناها. وعطونا لي كوردوني دان بوان ا مثلا كيلكونك هو اكس ا y ا. إذا إلا كان عندنا سي هنايا غنديرو سي y ا، يعني هادي سي y ا تيغال ام، هاد ام هادي فوا اكس هنا اكس في هاد اكس ا بلس بي هاد بي. Alors A appartient
ابارتيان ا دي، يعني هاد النقطة تنتمي لهاد المستقيم. لا كانت عندنا هاد الفيريفيكاسيون. غنحاولو نديرو ان اكزومبل باش تفهمو أكتر. إذا ليكزومبل ليكواسيون ريدويت مثلا ديال دي هو هذا، هادي هي ام اكس بلس بي، هي هادي. فيريفيون سي لي بوان ا دو 5 مثلا هاد اكس ا راه هي هاد 2 وهاد يكغيك ا راه هي هاد 5. اي بي يعني اكس ا راه هي هادي، هي اكس بي، وهادي يكغيك ا راه هي يكغيك بي. حنا بغينا نفيريفيو هاد ا و بي واش ابارتيان على هو دي، او مثلا سؤال او دي باس بار سي بوان. نقدر نعطيكم هاد السؤال دي باس بار سي بوان بيان ا و بي ابارتيان على هو دي. اذا هنا سهل جدا. غنبداو ب ا. عندنا y تيكال 3x هادي هي دي، هادي راه غوات دي ليكواسيون ريدويت. وعندنا ا نحطوها هنا دو 5. مزيان. إذا اش كنديرو؟ كنشدو هاد العدد هذا، هاد العدد هاد هاد هو اكس، نعوضوه هنا ونبقاو نخرجو هاد إكراك. إلا لقينا إكراك هي هاد 5 راه مزيان أنها تنتمي. إذا نحاول. إذا عندنا إكراك تيكال 3 فوا إكس. واش قلنا إكس هي 2 موان 1 تيكال. إذا 3 فوا 2 6 موان 1 سي 5. إي 5 راه هي هادي. دونك لو بوان أ أبارتيان أ دي. طريقة سهلة جدا. نشوفو دابا بالنسبة لبي. يعني إكراك ديما 3 إكس موان 1. نشوفو بي شنا هي عندها؟ بي عندها موان 1 2. غنشدو هاد موان 1 نعوضوها هنا. إذا نبداو نحسبو إكراك تيكال 3 فوا إكس، و إكس قلنا هي موان 1 ولا نزيد موان 1. إذا إكراك تيكال 3 فوا موان 1 سي موان 3 موان 1 تيكال موان 4. وهاد موان 4 ديفيرون ديالاش؟ ديال 2 ديفيرون. كون لقيناها كتساوي 2 راه مزيان، بي تا هي تنتمي. ولكن هنا غنقولو بي نابارتيان با هادي، يعني المستقيم ما كيمرش من هاد النقطة. فوالا كومون سافوار l'appartenance. Maintenant on va accéder à la méthode pour tracer une droite. طريقة باش لرسم واحد المستقيم. On prend comme exemple la droite D qui a pour équation réduite واحد المستقيم اللي عندنا الصيغة المختصرة هي عطاوها لنا هي هادي y égale 3x moins 2. On considère le plan rapporté à un repère orthonormé، يعني واحد المستوى فيه واحد معلم متعامد مومنتوم او يجي. on remplit le tableau suivant. إذا الطريقة اللي كنديرو كنشدو هاد المستقيم، كنعطيو مثلا من عندنا مثلا إكس واحد النقطة أ مثلا إكس إتيكال 1. فين غنعوضوها؟ كنعوضوها في هنا في هاد البلاصة. إذا نديروها هنا إكغيك إتيكال 3 فوا 1 موان 2. وغنلقاو إكغيك إتيكال 3 فوا 1 سي 3 موان 2 سي 1. إذا عندنا إكغيك إتيكال 1. إذا لقينا النقطة أ لابسيس 1 لوردوني 1. مثلا نعطو 2 مثلا إكس إتيكال واحد النقطة بي نسموها نعطو إكس إتيكال 2 فغنعوضوها هادي من هنا. إذا 3 هي 3 فوا إكس فوا إكس هي فوا 2 موان 2. إذا إتيكال 3 فوا 2 سي 6 موان 2 سي 4. إذا نديرو 4. إذا هاد النقطة بي عندها لابسيس أو الأوفسول هو 2 وعندها الأرتوب أو الأردني 4. فوالا. إذا بعد كنديرو هاد الجدول كنرسمو واحد هاد لو غوبير أورتونورمي. يعني عندنا هنا أو، عندنا أو وهنايا كاينة إي وهنايا جي. عندنا سنتيمتر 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 أو مربع مربع. كنمشي في المربعات 1 2 3 4 بحال هاكا. إذا أول حاجة غنقلبو على هاد النقطة أ اللي عندها الأوصول ديالها 1 والأرتوب 1. إذا عندها 1
في لابسيس وعندها واحد في الأردني. إذا كنديرو بحال هكا. إذا هاد البوان أ هي هادي، غندير لها واحد اللون آخر. إذا هاهي نشوف عاوتاني لو بوان بي. عندنا دو، ها هي دو هي هادي، وعندنا في الأردني كات. ان دو تخوا كات. كندير لها بحال هاك. إذا هادي هي بي. إذا من بعد شنديرو كنرسمو كنطراسو هاد المسطرة، كنجوانيو هاد أ و بي. إذا هاد هو الغواط دي هي هادي. فوالا.